فصلة الليل. مو فصلة الليل، تو السمك صايدينه fresh. انا صار لي كم يوم اقول لك مشتهيه ميد. صار لك تقريبا اسبوع. زين والله مشتهيه ميد. ساليه ورحت صرت لها ميد، وبسويه الحين بالشوايه هذه. شنو يسمونها؟ okay really. هذه احسن ما يجيب. التتبيله من ايد منو؟ لوردي. الله يعطيك العافية. الله، تذكرت ميد يدتي. لا يعني ادري ان ميدك حلو، بس يعني هم تذكرت ميدي، تذكرت بس يدتي قبل شي تسوي لنا ميد بالزواره، احنا كلنا زفر قباقب ميد. زين يدتي ام امي كانت وايد شاطرة كذي، سمعي fresh، وايد شاطرة في الميد. يدتي ام ابوي قباقب تقطنا بالحوش، يهاتك منها تكب القباقب بالحوش ناكل. اما يدتي ام امي لا، شاطرة بالميد، تكود ميد تشويه وحيل وتخلينا، واحنا حيل شنو نقطع، بس كان لذيذ. ما ادري شنو خلطتها، مع عيش ابيض. الله امين في عيش، اسفه خلاص نسختها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي هذه بروحها زين، المفروض من غير هذه هو يطلع كله شاوي، بس انا ما ليش شفت هذه قلت شنو هسه اقلب، ما لي خلق اقلب واحدة واحدة. شاطر ذكي ما شاء الله عليك تبارك الرحمن. هذه التتبيله تتبيله لوردي. شنو حطيت زين؟ قول حق متابعينا، علمهم شلون يتبلون. ميجا ميكس. درجة الحرارة كم؟ بسم الله بسم الله. امين افتح شوي خلينا نصور هذا المونتاج مالي. المونتاج مالك؟ انت مسويته؟ يا سلام. ما انا ايش رايك؟ امين بعد لازم يصير اسود. لا تعرفي. لا امين لازم يصير اسود. بعد لان انا قاص بطنه يبا. ليش قاص بطنه حرام؟ شلون حرام؟ ها يبا ايش رايك بدنقه مال خلود صغيرة؟ ممكن تقول حقي. خير طلعين فيه. ليش حق خلود صغيرة يا اخي؟ والله ما يصير، انا شنو ثلاجه؟ شافوا؟ اي هذا مالي. مال خلود صغيرة. لا انت قلت حقي. لا حقك ال jet ski. مو قول والله شريت حقك. الله امين حط اضاءات هني، كان زين جايب ال stand مالي، كان فتحت live حسافه. العادة ما يجيبه لانه ظلمه، فقاعد اقول ايش حقه. يا ما بدو انا. بعد شبدي والله. تسلم ايدك يا امين. يصير اساعدك؟ انا ماسكه الشوكة يا حليلي، يعني بساعد. كنا نبغى فلفل شوي. ناقصنا تدرون شنو؟ عيش ابيض وطحينه. طحينه ولا امين؟ والله العظيم ناقصنا طحينه ولا وهذا طحينه يسمونه عيش ابيض وطحينه او روب. الاجواء تجنن. لا يما وخر عني. الاجواء بس دايما امين يخرب. شوف القمر ايش حالاته، يشبه خلود الصغيرة عمري. يلا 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 يلا. هلا هلا ومهلي وشرعنا يولي يولي. لا كوكو متغير، كبر، صرت شايب، ما قاعد ترقص. يلا منك، يلا يلا، ايش دعوه؟ رقصه واحدة. طا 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 طا. هلا هلا ومهلي وشرعنا يولي يولي يولي. شايب شايب شايب.